تفقد المشير عبد الفتاح السيسي نائب رئيس مجلس الوزراء والقائد العام للقوات المسلحة وزير الدفاع والإنتاج الحربي اصطفاف قوات التدخل السريع المحمولة جوا ذات التشكيل الخاص، والتي تتسم بالقدرات العالية وطبيعة العمل الخاصة وتسليحها وفقا لأحدث نظم التسليح العالمية، مما يمكنها من الانتشار والتدخل السريع لتنفيذ كافة المهام بالتعامل مع الأهداف النمطية وغير النمطية، والوصول إلى مسارح العمليات داخل وخارج البلاد في أسرع وقت ممكن باحترافية وتحت مختلف الظروف، بما تمتلكه من إمكانات نيرانية وقتالية عالية والقدرة على المناورة وخفة الحركة. وألقى اللواء أركان حرب توحيد توفيق قائد المنطقة المركزية العسكرية كلمة أشار فيها إلى جهود القيادة العامة للقوات المسلحة على تطوير وتحديث التشكيلات والوحدات وتزويدها بأحدث المنظومات القتالية التي تمكنها من تنفيذ مهامها بكفاءة عالية. واستمع المشير السيسي لعرض تقرير الكفاءة القتالية للتشكيل الجديد، والذي يضم أكفأ العناصر من المشاة الميكانيكي والمدرعات والدفاع الجوي والمدفعية والمقذوفات الموجهة المضادة للدبابات، بالإضافة إلى عناصر الاستطلاع والشرطة العسكرية وعدد من الطائرات المقاتلة والقوات الخاصة المجهزة للإبرار الجوي، وتزويدها بأحدث الأسلحة والمعدات لتنفيذ مهام خاطفة وجريئة بالتسرب البري العميق أو الإبرار الجوي السريع طبقا لطبيعة المهام المكلفين بها. وقام المشير عبد الفتاح السيسي بتفقد القوات المصطفى والوقوف على المستوى المتميز والروح المعنوية العالية، وأشاد بالجهد الذي يبذله رجال القوات المسلحة في التدريب للارتقاء بالكفاءة القتالية والبدنية بما يتناسب مع المهام والواجبات المكلفين بها، مشددا على ضرورة بذل أقصى جهد لمجابهة التهديدات والتحديات التي قد تواجه الوطن وأمنه القومي. وأوصى على ضرورة التوسع في أساليب التدريب القتالي ودراسة كافة المخاطر والتهديدات الإرهابية المحتملة ضد الأهداف والمنشآت الحيوية، وكيفية التصدي لها بالأسلوب الأمثل والتدريب الجاد على هذه النوعية الخاصة من المهام، لتظل القوات المسلحة قوية قادرة على تنفيذ جميع المهام التي توكل إليها لحماية الوطن وصون مقدساته. وأكد المشير السيسي أن أمن مصر وسلامتها يكمن في قوات مسلحة قوية وقادرة لبذل الجهد بكل تفان وإخلاص، مشيرا إلى حجم المسؤولية الملقاة على عاتق القوات المسلحة خلال المرحلة القادمة. اسمحوا لي في البداية أن أنا أوجه لكم جميعا كل التحية وكل التقدير وكل الاحترام. النهاردة بتواجدنا هنا مع قوات بتشكل لأول مرة عشان تعزز وتزيد من قدرة الجيش على التدخل السريع. التدخل السريع ده معناه قدرة ما بتتوفرش كتير إلا للجيوش المتقدمة. التدخل السريع معناه قدرة قتالية عالية، قدرة تحرك عالية، قدرة قتال عالية. القوات دي اتشكلت في وقت قياسي جدا. ده بيأكد حاجة واحدة دايما بنقولها، ان الجيش الوطني، الجيش المصري، الجيش المخلص، الجيش الشريف، جيش مصر، قادر على ان هو يعمل بجد المستحيل. اللي انا شايفه قدامي ده النهارده بفضل اجهزه القياده العامه، بفضلكم، بفضل الضباط، بفضل ضباط الصف، بفضل الجنود. احنا جايين النهارده عشان نطمن
وكمان عشان نسعد بصراحة. كل اللي هقوله لزمايلي اللي موجودين، أنا متشكر. الحقيقة زمايلي دايما مشرفيني، ودايما مشرفين جيش مصر بالأداء والانضباط وإنكار الذات. ربنا يا رب دايما يجعل جيش مصر دايما في السماء بيكم، ويجعل دايما جيش مصر حامل مصر وحامل شعب مصر. الحقيقة اللي أنا شفته النهاردة حاجة عظيمة جدا، وقت زمني بقول غير مسبوق. القوات اللي قدامكم دي قدرة نيران وكفاءة قتالية، القدرة على التدخل السريع في أي مكان عشان نحمي بلادنا ونحمي أهلنا في مصر. نستمر في كده، وكل إضافة جديدة تمكن وتزيد من قدرة القوات المسلحة وكفاءتها لازم نمتلكها، ويبقى التدريب يوم عن يوم بيزود هذه الكفاءة وبيعززها. التدريب المستمر الجاد هو اللي هيخلي كفاءة القوات دي عالية جدا جدا، زي ما هي قوات مشكلة لمهام خاصة جدا جدا. ونستمر في التدريب، وهيئة التدريب هنا هتبقى محتاجة دايما ان البرامج اللي خاصة بالقوات دي هي برامج، مش برامج طبعا هتبقى غير تقليدية. يعني مرة تانية أنا بشكر السادة القادة والسادة الضباط وكل من شارك الحقيقة في إعداد وتجهيز هذه القوات. حضر الاصطفاف الفريق صدقي صبحي رئيس أركان حرب القوات المسلحة وقادة الأفرع الرئيسية وكبار قادة القوات المسلحة.